جدا في الفتره الاخيره، اللي انا متاكد ان المشاكل دي متعمده. انا متاكد ان الراجل ده بيتعمد المشاكل علشان يمشي من وقت الراجل ده ما ظهر على الساحه. لو حسبناها مع بعضينا، الراجل كان مثلا ممكن 5 6 ماتشات يلعبهم يغلط غلطه في ماتش. الراجل بقاله بالظبط كده من اول السنه الجديده وهو كل ماتش بيتسبب في خساره الفرقه، وبشكل مستفز، يعني بشكل واضح. اللي هو اما اللعيبه مش عايزاك وعايزه تمشي فما بتأديش في الملعب وما بتنفذش اللي بيطلب منها عشان يمشوك، اما انت عايز تمشي فبتبدأ تلعب في الفرقه وتغير في التكتيك وتغير في طريقه اللعب، يبان ان الفرقه انت السبب في المشكله فيها. فبالتالي الاداره تقيلك زي ما حصل النهارده. لغط كتير هيحصل الفتره الجايه في نادي الزمالك. خليكم متاكدين من الكلام اللي انا بقوله لكم ده، لان الكلام ده مش احساس، الكلام ده يعني حاجه ظاهره للجميع. طبعا الكابتن اسامه نبيه